عبد الكريم، نعم سيدي. عبد الكريم هو اللي كيرسم هاد اللوحات اللي كتشوفوا هنا في هاد البير، في هاد العين اللي داروها المحسنين هنايا، الساكنة ديال وكسان. شنو سميتو الدوار اخويا محمد؟ خويا اكسان. بقويا. بقويا، نعم سيدي، بقويا. فوقاش انت خدام في هذا الرسم هذا، كترسم هنايا في هاد؟ واش دابا هادي قريبا شي سيمانه وانا هنا. بيني وبينك، واش كتطوع ولا كيخلصوك؟ كتطوع ولا مجانا؟ ايوا. شوية هكا وشوية هكا. شوية الاحسان وشوية قال لك شوية ربي وشوية العبد. شوية العبد، شوية العبد. نعم سيدي. انت دابا انت من هنا، من هنا؟ نعم نعم سيدي. كيفاش دابا الحال ديال السكينة؟ كيفاش توصف لنا الحال ديال السكينة ملي ما كانش الماء وملي كاين الماء؟ ولكن هذاك الساعة فاش ما كانش الماء، راه هنايا كانوا، واش غادي نقول لك، كانوا كيتعذبوا بزاف في الماء، يوصلوا حتى لهي كيسقيو الماء. ولكن دابا الحمد لله الماء موجود، عطا الله الخير. وشحال كيجيو هنايا ديال الناس كيسقيو من هنايا، فما كاين دابا الخير موجود، عطا الله الخير موجود، الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله، نعم. اش هاد البلاصة واش كيديروا شي فلاحة ولا ما كيديروش؟ وملي كتكون الشتاء كيديروا الفلاحة، ولكن ملي كاين الشتاء ما تقدرش يديروا، راه ما كاينش الماء باش دير الفلاحة. الفلاحة كلشي على الماء. بسم الله، السلام عليكم، معكم محمد الشرود، رئيس الجمعية المحافظة على البيئة وتطوير المجتمع الاسري. ثرايا، يعني ثرايا تينيشين كنسميوها تارانتيني، كانت من عشرينات، من هكاك، من عشرينات هي كيعمروا بها الناس حتى ل 2016، يعني كتنقص حتى صافي تسالت. كانت هاد البليصه كاملة كانت يعني غير فيها غير السدرات، صافي كانت مشات، صافي كنقولوا حنا ميته، يعني كانت ميته. و تواصلنا مع الناس وتواصلنا مع الاخ محمد، يعني محمد بوعماد رئيس الجمعية سفينة الخير ومركب العطاء، اتصلنا معاه وهضرنا معاه وجا هنايا وكتاب ووزن الماء ولقى الماء هنا مزيانين ووزن، وتوكلنا على الله ولقينا الماء. اش غنقول لكم، تبارك الله بقاو كيجريو وصافي. وصافي شوية بشوية شوية حتى وصل هذا المشروع، يعني تكمل يعني بنجاح. ودابا الناس كيجيو من وجده، من تيزطوط، ما كيجيو دابا في العشية، دابا تبقى هنا مع 4 العشية، دابا كيشدوا يعني الفيلة باش يعمروا. تلقى الطوموبيل توقفين لهيه باش يعني كتخرج طوموبيل ولا جوج كيدخلوا على الاخرين عاود. يمكن حتى الماء ديال هذه المنطقة عندهم جوده، داكشي علاش عندهم الماء ديالهم مزيانين، الماء ديالهم مزيانين. وحيدنا مثلا التصبين درنا ممنوع، وباش يعمر بنادم الكاميو هنايا يديه للدار ولا درنا ممنوع. الا الجمعية مثلا، الجمعية المحافظة دارت الا مات شي واحد في الدوار، مات شي واحد، حنا الجمعية كتكلف بالكاميو، كنجيو نعمروه منا، كنمشيو نوصلوا له حتى للدار، كنفروا له في الجوب، حنا كنقول له جوب فابور ما كيخلص حتى حاجة. درنا غير مثلا الميتين اللي ماتوا صافي، كان في الموتى وصافي، باش يعمر شي واحد شي بلاصة ولا يسقي به شي حاجة ولا التضيع ولا شي، درنا داك الشيء ممنوع ولا شي واحد.